السلام عليكم خاوتي، صحة رمضانكم، صحة صيامكم خاوتي. ال sujet تاع la vidéo اليوم، راكم تشوفوا الماتش تاع مانشستر سيتي contre ليفربول اللي contre ال championnat تاع l'Angleterre. واش نقول لكم، الماتش كمل 4-1 مانشستر سيتي. ايه، اليوم رانا خاوتي ال 1er avril خاوتي، بصح هذا ماشي poisson d'avril. 4-1 خاوتي، 4-1 للسيتي. يا غوارديولا يا الفرطاس، يا غوارديولا الفرطاس، شفت كي تلعب محرز تربح 4-1، ما تعيا ما تخاف ما تحك راسك. دائما كل ما تكونوا contre ليفربول، سيتي تلعب contre ليفربول، ديروا remplaçant، يا تخسر يا دير mauvais résultat، تهبل الناس تهبل روحك. اليوم راك دخلتو ب4 خاوتي، ما اللاعب يلعب normal tranquille. واش نقول لكم، الشوالي قال كيما كي ماركا صلاح، قال صلاح meilleur joueur arabe، معليش وهذيك صح ويستاهل معليش. انا نقول لكم اليوم محرز بال passe décisive تاعو meilleur joueur africain خاوتي في les passes décisives، هو اللي دار le plus de passes décisives في les joueurs africains خاوتي، بلا ما نحسبوا les buts كلشي en même temps، c'est pas un buteur. المهم خاوتي 4-1، سيتي راهي تقربت من الارسنال اللي من بعد تلعب مع ال championnat سيتي. اليوم الماتش في روحو كانوا les deux équipes ما لازمش يخسروا، ما لازم même pas يديروا match nul. اللي كانت نجمو نقولوا راح اللي تخسر اكثر، كنت تسمى اللي ماشي فايتها هي ليفربول. علاش ليفربول؟ parce que راهي بعيدة على la Ligue des champions، وكون ربحوا اليوم كون راهم تقربوا شويه، حتى ودرك عندهم encore match en retard، مازال عندهم كيما يقول لك une chance. راهم classés، دوكا نقول لكم ليفربول راهم classés sixième 42 points، ال quatrième عنده 49 points وعندهم match en retard. سيتي تاني كون خسرت كون راح عليها ال championnat، بصح سيتي au moins عندهم كيما يقول لك هم qualifiés c'est sûr la Ligue des champions العام الجاي، ومازالهم في la Ligue des champions. En tout cas سيتي ربحت وارسنال هرب عليها ب 5 points. Voilà، اليوم كي تشوفوا نبداو نهضروا على الماتش خاوتي. اليوم محرز خاوتي لعب très bien، bon صلاح تاني surtout اللي ماركا ال but. Après سيتي خاوتي واش نقول لكم، غريليتش ما عندي من ندي غريليتش غوندوان. الماتش حتى في première mi-temps كان صعيب، الماتش كان صعيب، les deux équipes لعبوا كيما شفتوا. صلاح ماركا في الدقيقة 17، mais قبل ما يماركي 17 ما كانش باين بزاف، وكانت شوية كيما نقولوا حرارة في اللعب. داير كي تشوفوا فابينيو اللي صفع غوندوان في الدقيقة الزوجة، les fautes كان يديرهم تاني رودري بدا عليهم، mais bon نجمو نقولوا باللي وكان شوية مغلوق الماتش في ال première mi-temps. محرز bon نهضر شوية surtout على محرز، دايرين très bonne mi-temps خاوتي، première mi-temps، bon كاع الماتش، mais في la première mi-temps خاوتي والله يلعب، parce que الماتش كان مغلوق وكان يدير les attaques، les contrôles، les retraits، les passes، اللعب نظيف، l'équipe à l'image كاع l'équipe في ال première mi-temps. Alors غريليتش خاوتي l'homme du match، الواحد يقول الصح sincèrement، سي طلع en puissance franchement، راهو يوزن في l'équipe تاعو. وهادي بلا ما نحسبو هالاند راه repos يا اخي كان blessé، هادي ما نحسبو بلا هالاند. Première mi-temps كيما قلت لكم صلاح ماركا ال premier but contre le jeu، خاطر كانت ليفربول تلعب ما نقولوش les contre-attaques، mais ما كانتش باينة بزاف في l'attaque. Premier but تاع صلاح جات على شغل tir lointain، استغلها مع ال joueur تاعو اللي ماركا 1-0. وهنا قلنا بالك ال cauchemar تاع غوارديولا او يكمل مع ليفربول. Après مع في الدقيقة 26 خاوتي، sincèrement une كيما نقول لك une attaque تاع سيتي تاع jeu d'échecs، محرز اللي دخل بيرسا عطيها غوندوان، غريليتش، الفاريز اللي دخل titulaire اليوم ماركا، كان حاضر 1 partout bien comme il faut خاوتي. وهذا خاوتي هذا تسمى ماتش كنا نجمو نقولوا 1 partout كان يكفي première mi-temps، يكفي les deux équipes sincèrement، parce que في زوج كانوا جايبين واحد. Première mi-temps كملت كيما قلت لكم، محرز دار très bon match، les contrôles ما نهضر لكمش، الشوالي غير محرز contrôle contrôle contrôle، حتى ونعرفوا الشوالي شوية par rapport لينا حنا les Algériens entre parenthèses، mais معليش. خليه. هادي deuxième fois، première mi-temps نجم نقول كاع les joueurs لعبوا مليح à part بالك دو برين اللي bon لعب ça va، mais ماشي كيما مداري. كون لعب كيما كان مداري بالك السيتي كون راه ماركات اكثر. كان يحوس toujours حاجة صعيبه، كان toujours حاب يدير plus. Mais bon، deuxième mi-temps خاوتي، deuxième mi-temps مع الدخلة ليفربول اتاكات. انا قلت sûrement ليفربول رايحة بالك دير كيما موالفه، وهذه بلا ما يتكلوا على محرز. هاشتاغ غوارديولا الفرطاس، دخلوا titulaire يفرحك. دقيقة 46 خاوتي، محرز يعطيها لدو بروين ودو بروين يعطيه خاوتي بها بهذاك ال but. محرز راهو classe، داروها تمتم. الماتش ما كملش في هذيك اللقطة مع دو بروين ماركا. الانستغرام تاع سيتي: محرز meilleur joueur africain في les passes décisives. هاي هاو record جديد لوليدنا. زادوا لعبوا خاوتي، وبعد محرز ثاني خاوتي par rapport ال troisième but تاع غوندوان، هو اللي دخل ومدها، قال مدها لالفاريز اللي راطاها ولات لغوندوان، troisième but. Voilà، زادوا après ليفربول خاوتي، ما نجم نقول لكم بلي حطوا سلاح. سيتي كانت vraiment vraiment très forte عليهم. D'ailleurs كي تشوفوا les statistiques، سيتي هي اللي كيما يقول لك في les statistiques ما هي اللي دارت le jeu. Possession ballon 69% خاوتي contre 31، 17 tirs خاوتي، 17 tirs contre 4. ليفربول حطوا سلاح. عيا يورغن كلوب بدل quatre joueurs ضربه واحده، mais ما دخلت والو. Bien au contraire، غريليش l'homme du match، صح l'homme du match، ماركا في دقيقة 74، ماركا but، ال quatrième but باه يخدم العرس. هذه هي خاوتي، 3 4 1. بكري كانت ليفربول surtout في ال championnat هي la bête noire تاع سيتي، وهو كان غوارديولا هو اللي يحوس عليها، ودائما كان يحط محرز remplaçant. اليوم محرز وبين له باللي راهو بلاصتو في les grands matchs خاوتي، صح وصايم صايمين. Voilà، 4 1. نجمو نقولو ال championnat دركا يتلعب في fin avril، نهار اللي تتلاقى السيتي مع ارسنال. دركا ارسنال راح تلعب، على بالكم انا وارسنال كيفاش. ان شاء الله يربحوا تاني، ما نكذبش عليكم. Bon، باه نشوفوا ال championnat وين تلحق. شفنا صلاح مسكين خرج à un moment donné، خرج بزعفان على غالب، يوم لنا ويوم علينا. قرب فطروه، عطاو له قرعه تاع مسكين، قرب فطروه. زي السيد متمالك مع روحو، شد القرعة ما حطها، parce que ال soigneur هذاك ولا جا مد لهم كاع قرعه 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 ما. Voilà، نسى بلي السيد صايم ولا هذا. برك message les dirigeants تاع ال championnat ولا Première Ligue française، قال لك نمنعوا حنا ما نمدوش la pause رمضان لا والو، parce que البلاد تاعنا pays laïque وكل شيء. يا خوتي واش نقول لكم، pays laïque ما كاين تفاهم كي تلحق فينا حنا دائما pays laïque. ها شوفوا الناس راهي تلعب في les plus grands championnats صايمين كلشي، يتفاهموا. شفتوا العام اللي بالرحمن ها اللي كان في رمضان كان يلعب، راني درت لكم فيديو عليها تاع عام سيد، حبسوا الماتش، عطاو له ياكل كمشي، الناس صفق عليه، merci، au revoir. ما في عودو هنا في ال championnat تاع فرنسا وهذه ال Première Ligue تاع فرنسا تسامح، ترحم يا سيدي الرحمه. Non، ما كاش. ها هاو بويري جاي، هاو شركي جاي، هاو كاع les joueurs. يا ودي ان شاء الله نقول لكم حاجه، ان شاء الله تزيدوا تمنعوا على العام، ان شاء الله رمضان على العام كيما كاع les joueurs تاعنا يجون، كاع يجون، بقاو غير نتوما تولوا كيما بكري، تولوا كيما بكري. ما كي تربحوا ماتش تقولوا او فرنسا ربحت، ما تربحوش كاع les titres. خاوتي واش نقول لكم، اتهلاو في رواحكم، صحة فطوركم، صحة رمضانكم. ما تزعفوش مني لا شوية فعلت، انا فرحانين بالكم كي يكون كاين algérien يلعب رانا toujours معاه. اليوم محرز، غدوه الارماده تاع les joueurs تاعنا اللي يلعبوا que ce soit في ال championnat تاع فرنسا ولا تاع طاليان ولا تاع l'Angleterre. هذه هي خاوتي، السلام عليكم وصحة فطوركم.